سفرمت معك. طبعا اليوم عندي جاتو نسوي عيد ميلاد صغير جاتون. والله طبعا معنا شيء 300. لا عن دولار بسوي شيء 9 دولار 8 دولار 10 دولار 10 دولار اكثر كمان. يلا يلا يا سلام. اصلا الفريز في صدى خذ فريز فريز. الفيديو هذا حماسي كثير، راح يصير اشياء كثيرة ونحن ناكل اشوفك قتله بنهاية الفيديو. شوفوا غلط، خذ من هاد وهاد. شوف لا فيها. خذ من هاد وهاد. هاد اكلنا. اخذت الفريز. ايوه خذ كاكاو كاكاو. خذ ايش بدك نوع؟ هذا اخوي في نحن تكفينا حليب اخوي، خذ اثنين حليب. عندك شو اسمه؟ حليب حليب. خذ خذ حليب، خلينا نجيب شوكولاتة. هناخذ ناخذ صغير. خذ هذا خلاص اشرب صح. لا يا الله، خذ فريز فريز فريز. لا فريز ما طيب. حتى يطلع له هذا. لك لا كان اي خذ فريز. خلينا نروح. اخذنا كيك واخذنا هدول. خذ اتشاب. معلبات مثل هدول بس ايش اسمها؟ طلعوا طبعا يا جماعة، هي طلعنا اوه كبير. اخذنا بالكامل اخت الغراض. صاير طبعا كثير. هو الفيش اخوي طلع تاكلوا اكل الفيش صورني صورني. لا لا خلص هدي زبالة يعني. خلينا نحكي لكم. وين يعاد؟ رحنا رحنا. يعاد شو قدامي قدامي يعادل ورانا عالم. 200 ليرة. طبعا خلينا نوصل على البيت. هذا 10 دولار. نوصل على البيت. لا لا هاي البلورة عرفتها ولا أرجيلة؟ ليش؟ جبت نحط عليها جاتو. اوه انت شكلك بس احط لا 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 لا. بس ما يكون يا ابوك. هاي يلا استنى احط التليفون وين؟ هاي اخوي. لك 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 البيضة. هاي لك كسرت فيها هاي. طلع جنني جيب سكينة. هاي ايه طبعا تسوي هاي. هل الميكروويف؟ شوف شلون شلون سكين سكين. شوف هون. اي لا اخوي هون. بين؟ استنى لو حطها يعني. ايوه بس تحط كأقاف. لا لا بستغل المي. حليب بمي. شو هاي؟ تعي لهون. ها فاضي بس يلا. هذيك شو؟ الريحة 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 فراولة. هاي أطيب. ريحة ريحة فريز. هات هات. لا لا. ها هو. طبعا علبة تعادل قديش رشيد؟ دولار. هاي؟ إيه. يا رب دولار. شو؟ دولارين. دولارين علبة. اوه واجهنا مشكلة مبعوج. عادي. هاي التوية. شو؟ حط الكاكاو والله. طب كاكاو شو دخل؟ خلي الحليب يغلي. شو هذا؟ شو الله؟ شو بك الله انت؟ شو بك حماد؟ شو بك؟ طب خلينا نفتح العصير. يا بني. مرة طبعا جبناها بفريز مرة. ليش؟ فريز. هذا مر مر. هذا ايش مر؟ مر. الله. هالكيك مر. لا حامض. هي الكاتشب نوع. هو كاتشب لا حماد. هات طبعا. ما على هات. هات ملعقة. روح. طلب طلب طلب. ماما انتي يا بنية. حط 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 حط. غرقت المي، غرقت المي. طع طع طع. يما يما اسمع اسمع العذاب يما. هذا بسوي. الو. شو؟ معلقة؟ هاي ملعقة. لا تحرك لا تحرك لا تحرك. طبعا عبالنا بهرتي. بسم الله الرحمن الرحيم. حرك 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 صار. قديش هاي؟ 750 ملي. هاي؟ نفسها. انا عندي عندي حاج. لا. ليش؟ مو بدك اياها ثقيلة؟ حط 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 حط. لا تستعجل. بسم الله. تعال تعال عندي انت شوف ما تعجل. جيب لي الهاي. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذا ارتر. يا طلع كويس. كان ايش؟ يا الله لا يوفقهم. وهاي احتاج ارتل يا جماعة، حاجة بس. حطينا احنا اثنين من هذول. ايه لازم ثلاثة أربعة كمان. لا ايش ثلاثة أربعة رشيد. هاي اسمها الجاتو. يس يا معلم. انتي يا بنية حاج بقول حبيناها كثير ها. قرأ عليك. إيه، لا. هاي وحدة لعيون الشباب. لازم ما تحط محل واحد. يا حاج اخوي. صفي عندك بالهاي شو اسمها بالكيك. بابا سند هاي الشوكولاتة. بخ. هاتي في الله برا برد. زبالة وانا؟ حرقته اخوي شو الريحة؟ حط لك حط لك. حرق شيء. يعني تعوا من الاخر الكيك كلياته صار مر يا جماعة والله قسم بالله. يا شو صار؟ والله الريحة يا حبيبي. هذا ما حليب، اقسم بالله ما انا. لا تحس الحليب. هذا من حليبها اقسم بالله يا جماعة. حكيت لك انا. لك مزبوط بس بده يغلي. هل صار هيك صار؟ يغلي. وهذا الفيديو اثبات لبابا. طبعا يا جماعة اكلت حبة وهون شوي. وهذا الفيديو اثبات لبابا. وش بدي؟ حط راسك اخوي، حط راسك. راسنا شو؟ والله تاتا شوف هيك ولا مو هيك؟ جيب عليه. هلا صارت مشكلة ما عم عم. ابوسك ابوسك. طب جيب جيب. وش اجيب؟ شوف شوف. خلاص تعال دي الموضوع. تعال تعال. بس بده كمان شوي. استنى استنى، زح ايدك زح ايدك. هاي اسمها جاتو. جاتو ولا حليب؟ شوكولاتة. طبعا ابسط المطر كبسة دائما شال زبالة. والله يوفون هنيك طلع. خريانين. خريانين حماد ايش باك عجل. خلينا نطفيها. طبعا هذا اسمه رشيدو. بس طفي. بس انا بصح له بكري. يلا يلا يا قسم بالله ريحة نار. حرات اخاف لك. استنى هتشمي. لا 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 سميك سميك. يلا هنحط هاي وهنحط هاي. بس بده كمان شوي. استنى استنى، زح ايدك زح ايدك. هاي اسمها جاتو. جاتو ولا حليب؟ شوكولاتة. طبعا ابسط المطر كبسة دائما شال زبالة. والله يوفون هنيك طلع. خريانين. خريانين حماد ايش باك عجل. خلينا نطفيها. طبعا هذا اسمه رشيدو. بس طفي. بس انا بصح له بكري. يلا يلا يا قسم بالله ريحة نار. حرات اخاف لك. استنى هتشمي. لا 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 سميك سميك. هلا هنحط هاي وهنحط هاي. السول ايش اسمه؟ تعوا حطكم هون، تعوا حطكم، تعوا. طبعا احنا ما حكينا لكم لا تحطوا like ولا حطوا like، بس حط like، حط like بس. لا لا طلع، شايفه شايفه ما حط. حط. مسكتنا بياخذ. اضحك انا. لا ما بده، ما بده، لك ما بده. ليش؟ حماد شبك؟ بس خرب لي كل الشغل. شوف يا موسى، هدوها يا جماعة. سخنة لك، ما بتتاكل سخنة. قسم بالله طعمته سحلب. الو. جاي مو سحلب. قسم بالله طعمته سحلب. سحلب. حماد اقسم بالله دم حليب راح جاب اقوى سنون يا نوع مع علو تحت. طلع برا. قول على الطريقة حط التليفون جوا. ضو ضو. يا سوي ضو ضو، حط ضو. من جوا. كيف زفري ضرب التليفون. ما بأثر هيك هيدا اليوم. وين بحط ضو؟ حطوني كده. هلا صار. حطيت هات الرز بحليب. طلع. يا رشيد، طبعا هو في عنده iPad، عنده تليفون عادي. عادي ما بصير. والله هذا حقه 100 دولار. وين حطوه هذا؟ حطه خلاص، حطه هات. خو. نقطع. خو رح تبرد. شو بك رشيد؟ والله ما بصير. حطه هيك هيك من زمان راح يضرب التليفون. هيك هيك مو استنى. لا في عندي اثباتات. كبه كبه. هذا اللي بالسي دي طلعوا، هذا لونه، هذا هات رشيد، هات هالكيكة كمان. طبعا هي فريز وهي بالكاكاو. راح اساوي هيك. ايوه ذهب. هاي الطبقة. لك حط شو اسمه كاكاو. خلي تبرد. لا لا. okay انا ما بعرف كيفك. كاتشي. انا زعلانة ضربت التليفون. عادي. حط رشيد بس، حط طيب. عادي ايش بيصير؟ ايش رح يصير؟ فيها خط بس ما عم عم يشتغل بس ما كثير. حط الكاكاو هنيك. وين؟ هنيك، حط هاي هون. من عداء هذا يا الله. يلا خلاص. لك هي صار لي ساعة كنت عم باكل والمناية راح احطها فيها. ها؟ شو شو؟ شو باكل خام؟ لكن خلال كسر التليفون ما بصير. لا هيك. ريحته سحلب. والله العظيم ريحة سحلب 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 سحلب. عايزة ايه؟ عايزة بفروز. مرسي مرسي. اشوف بس هي. خفت. وبصي يا حلوة بصي. رشيد ما اخترت غير هذا الصحن. احسن صحن. خذ هذا الكبير. اشتهيت على أكلة عمسة. ما بحبه للمنسف. امي بشاي ما بياكل. جم جم. طبعا نحط جوز الهند احسن شيء يطلع طعمه، يعني شيء يطلع طعمه. ليش؟ استغفر الله العظيم. خذ عمى. إلى مليانة، هي مليانة صار فيها 50 طبقة. بابا. طبعا ابو يجي. اسكتوا اسكتوا. هربوا لهون؟ لا قصدي بعده شوي. بعده. ايوه. تمام. هون الكيك. اوه. حطها هون. تعال اخوي، تعال تعال. ايش ملح؟ حليب يلا والله طيب. طيب طيب. طبعا تاخذوا هيك دهنوه. اخر شيء دهنوه هون احسن لك. سكرة. طب حاج قوم. ثواني. انا بدي اساوي. لا. من حقي يا جماعة، من حقي. هات حركة هاي. حرك لك اياها؟ لا. بعد بعد حركة. هي هيك، هي هيك يا جماعة. هي طط طط طط. حركة؟ هون لقيته شرها. في لهديك ها؟ مين جاي؟ جت اختي. اختي مين جاي؟ هاي بولاك اسكت روح. طبعا البيت ما بفتح لك ايه قومي. هديك صرختها طخ 50 مرة بلاك زحها. ايش كنت راح اسوي؟ جوز الهند؟ وين شو اسمه؟ هلا اعطيتني اياها؟ شو يا اخوي عيب يعني. لا. سوي فيديو هيك يا ايش يعني؟ اوف هي ساوي هي هيك. اخو ايش تسوي؟ اخر شيء تسوي شكل شكل. خلاص حقك. بعد ما نخلي جوز الهند من بكره. كلمة عادية على الحلبية على جماعة. شو هاي؟ هاي كيك. عطيها. لا هي فوق. ما تحطها فوقها. الكيك هاي لحاله وهي لا حطها فوقها. لك ما رح يكفي. لا هذا ما رح يكفي. لك شو طلع؟ لا هاي هات هاي. لك فراس خوالي ما رح يكفي. هاي لا هاي يا جواني انا 10 اشخاص. لك حطينا منه. عادي. لك حطيناها بالعكس. لا. قسم بالله بالعكس. لا. لك يا حطيناها بالعكس. خلص سحبها شوي شوي. خلص قوم عند الموضوع. حطينا لا. تحت كمان صارت شليطة. عادي. زبطة والله زبطة. لك لا يابا عادي. تعال. اسحب سكينة. حاجة تدوق، حاجة تدوق. مطعمية. لك حط الله. طبعا هاي ودينا أول وحدة. بسم الله. شوف. عم الدنيا. رح يطلع صوت دقيقة هالكاميرا. خليه يسيح، نحن بدنا يسيح. قوم. نضل جايبين بسكويت أطيب. دوق. علي. أخوي. كيك صار. لم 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 لم. حظبطها. شيل هاي. حرام هذا. يا سوي. حط حط. هات. لا هيك لازم نحط كلنا. هات هات هات. حظبط حواليه. او رصاص، ايش بك؟